ليه ليه سؤال تلات ارباع البنات الايام دي بيتكلموا بنفس الطريقه؟ قشطه، والولاد بس موضوع الحق يعني موضوع المره دي البنات ليه هو ده اللي استفزني بجد. يعني بقالي كام يوم قاعد في سلام بس استفزوني زياده بقى نفس الكلام. في انا يعني في لسته كده بتتوزع عليهم كل اول سنه، هم نفس الكلام بتاع السنه دي، ليست او كل اول سنه بتوزع عليهم يقعدوا يقولوها بقى. ليه؟ اللي يعني انا نفسي امسك الليسته دي واقرا نفسي كده اتمعن، هو ده الكلام، نفسي ليه. انا هقول لكم اللي قدرت افهمه يعني. اول كام كلمه، يا حياتي يا خبر يا حرام، دول نفس المكان، دول اي حاجه. وقام تاكل زبادي، عامه دي زبادي، عارف ان انا بضرب وكده، اه ده عامه مخدراتي جاهزين، يا حرام مش جاهزين. زبادي بانجو، بانجو خلاط، اه ده زبادي بانجو. انا ما اعرفش ايه ده زبادي بانجو. زبادي دي بتعمل دماغي. ليه؟ ليه حرام اي حاجه بياكل زبادي؟ يا حرام مش بياكل زبادي ازاي؟ يا حرام بس بياكل، يا حرام يا حرام يا حرام. ممكن تبقى حلو قولها يا حرام. عايز تبقى حلو قوي بقى كدسيهم بقى، كل ما تقولي اكتر في وقت اقل. يا حرام يا حرام، لو في مسابقه يا حرام يا حرام يا حرام يا حرام، بيست جيرل 2016 او 15، يا حرام يا حرام يا حرام يا حرام. ليه؟ الكلمه الثانيه بتتقال بتصريفين. الكلمه الثانيه هي اف فاتي ده، ساعات بتتقال بصيغه سؤال، اف فاتي ده، اف فاتي ده. كنت اقولها مثلا ماكدونالدز، من كتر بيقولوا تخش مثلا ماكدونالدز، انت كنت تشيكن برجر، اف فاتي ده. بصوا لبعض، اف فاتي ده، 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 بجد مش كده. ليه؟ ليه فاتي؟ ليه؟ ممكن ابقى بقول لها اي حاجه والله، ممكن ابقى مثلا بقول لها انا شلت الماده مثلا، مش نجحت في الماده، نجحت في الماده اف فاتي ده، وساعتها انا اقول لك فعلا فاتي، نجحت انهي ماده دي. لكن طبعا عادي تقول لك عملت ايه في امتحان، انا شلت الماده، اف فاتي ده، اف فاتي ده، اف فاتي ده، مش كده، اف فاتي ده، اي حاجه، اي حاجه. وكلمه كمان بقى دي برضو قدرت الحقها، مش بنقول كده، مش بنعمل كده، مش بنعدل شنبنا كده، ممكن تجيب القلم طن، مش بتضرب كده. واللي زيها انت اكيد ما عملتش كده، انت اكيد ما عملتش. ممكن تبقى ينزل مازنجر قدامها، اوف انت اكيد ما نزلتش كده. بص مازنجر نزل ازاي بجد، بقول لك انا شفت مازنجر امبارح، اف فاتي ده، اف فاتي ده، انت اكيد ما نزلتش كده. مازنجر انت اكيد ما عملتش كده. ايه في ايه؟ ليه؟ مش غريبه. اقصى حاجه بقى بتخنقني، اقصى حاجه، مش تقول، مش تروح، مش تاكل، مش تشرب، اسمها ما تشربش، ما تقولش، ما تروحش، مش تغتصب، هي دي بقى. المره الجايه بقى اغتصب واحده، مش تغتصب، مش بنقول كده. والله بجد. وبعدين اخرتها ايه؟ تقعد تسمع نفس الكلام، تحس ان ممكن تبقى قاعده في جنازه صاحبتها. انا عايز اقول كلمه، صاحبتي اللي ماتت جنبي، انت اكيد ما عملتيش كده. اطلع واحده ورا، يا حرام يا حرام يا حرام، قاعده في اخر الجنازه، يا حرام يا حرام يا حرام، واحده جنبها، مش تقولي كده، مش تقولي كده، البنت بتعيط، مش تقولي كده. شفت واحده من ورا خالص، يا كيوت، يا كيوت، يا كيوت، بتعيط على صاحبتها، يا كيوت، يا حرام يا كيوت، يا حرام يا حرام يا كيوت، اف فاتي ده. بص انا قافل الفيديو، بص قافل الفيديو، اف فاتي ده، اف فاتي ده، هقفله، يا كيوت، بص يا كيوت، بص